هاي البنت هواي نزلت الها مقاطع، راح افهمكم سالفتها، شاهدوا مقطعها. وهذا ما ادري شو اسمه. هذا تفاح، اكل وحده. عادي، وبيع هذا مشمش. وبيع زوجة وبيع تراب الملوك. هذا تراب الملوك جوا؟ ايه. بيش تبيعين الماعون؟ بلي. بلي؟ انا يوميا اشوفك على التلفزيون. حبيبي. اول شغله فدوه اروح لك. هسه انت اخذت التفاحة من عندها، يعني على التفاحة على التفاحة، هو باب رزقها. زين okay، انت اخذت التفاحه، غير تكمليها، شو كلت نصها ورجعتيها؟ زين اذا يشوفون العالم ايش راح يقولون على هالبنت؟ هذا باب رزقها. راح تجين تقولي مو انا ساعدتها، لا مو من فلوسي ساعدتي، لو من القناة لو تبرعات لو غيرها وغيرها، يعني مو من فلوسي. ثاني شغله، هاي البنت اكو ناس ساعدوها، اللي هاي الصورة نزلت اللي تشوفونها حاليا قدامكم. طبعا تحياتنا لهم وربي يرزقهم. واحلى خبر الصراحة.